إخوان، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في درس جديد من سلسلة دروس مايكروسوفت أكسس للمبتدئين. إذا اليوم غادي نكملوا على الدرس ديالنا اللي فات. دونك حنا الآن في لا كرياسيون ديال لا بروميير طابل اللي هي لا طابل دي كليون. دونك هاد لا طابل كما قلنا أول شيء خصنا نكريو لا ستركتور ديال هاد لا طابل. الستركتور ديال لا طابل تتكريا اترافير دي شون. لي شون كما قلنا هو بحال واحد الطابلو خصو واحد لو نومبر واحد العدد معين من لي كولون. دونك شاك طابلو فيه دي كولون وفيه دي لين. دونك لي كولون هي لا ستركتور ديال لا طابل، ولي لين هي الا بغينا نقولوا لي زونجسترومون اللي كاينين في هاد لا طابل. دونك بالنسبه لا طابل كليون غادي نحاولوا نفكروا جميع شنو هما لي زيليمون اللي مهمين يكونوا فيها. دونك اول حاجه مثلا نقدروا نبداو بها هي لو نيميرو تيري دو 8 كليون، نيميرو كليون. دونك نديرو غير ان كليون. دونك هاد النيميرو كليون من الاحسن نخليوه نيميرو اوتو، يعني يعطيه لنا لاكسيس اوتوماتيكمون. دونك اول لا دوزيام شوز هي لا ريزون سوسيال، يعني لو نون ديال ديك الكليون ولا لو نون ديال لا سوسيتي. دونك لو نون ديال لا سوسيتي غادي نخليوه تكست كور، يعني هاد التكست كور ما يكونش فايت 255 كاركتير. دونك كاين مور لا ريزون سوسيال كاين ليدونتيفيون. دونك هنايا كما قلت لكم من الاحسن نخدموا بواحد الطريقه نكريو هادشي مينيسكول. دونك هي اول حاجه، ونديرو من يكون عندي دي اسباس ندير دي تيغي ديال الويت. دونك ريزون سوسيال وعلاش هادشي كامل باش يفاسيليتي لا ريشيرش. كما قلت لكم ملي غنبداو نديرو دي روكيت باش نفاسيليتي لا ريشيرش ديال واحد لو شون يعطيه ليا فاسيلمون. دونك ريزون سوسيال. دونك كما قلنا ايدونتيفيون فيسكال نسميو اي دي تيغي د 8 فيسكال. دونك ايدونتيفيون فيسكال هضرنا الدرس اللي فات قلنا كاين لو شون لو تيب ديال الدوني ممكن نديرو لو نيميريك، ولكن حنا ما غنحتاجيوش شي حاجه باش نكالكوليو مثلا شي شون واحد اخر، نحتاجو لواحد لو شون كالكولي واحد اخر. دونك من الاحسن نخليوه ان تكست. دونك من بعد عندنا ليدونتيفيون فيسكال، عندنا لادريس. دونك لادريس ممكن يكون لا طاي ديال هاد الشون فايت 255 كاركتير. دونك من الاحسن نعطيوها ميمو. دونك الاشكاليه اللي كاينه ما بين ميمو والتكست، اول شيء تكست ممكن نديرو عليه دي ماسك سيزي غادي نشوفوهم من بعد. ممكن نديرو عليه دي ريشيرش مثلا في لاكسيس في لي روكيت. سينو هاد ميمو راه ما عندناش لا بوسيبيليتي باش نديرو فيه مثلا دي كريتير دو ريشيرش، ما يمكنناش نديرو فيه هاد لي كريتير دو ريشيرش، وما يمكنناش نديرو فيه دي ماسك سيزي. دونك من الاحسن الا كنت باغي ندير دي ماسك سيزي نخليه تكست. سينو الا كان مثلا هاد لو شون باغ اكزومبل لادريس قليل فين غنحتاج نشيرشي بشي حاجه سميتها ادريس، من الاحسن نخليه ميمو. دونك هنايا كاينه فيل. دونك فيل غادي نديرها ندير فيها باغ اكزومبل تكست. دونك ما عندي ما ندير بميمو لان لي فيل راه سي ان تكست كور. عندنا هنا لو تيليفون. دونك حتى هو كما قلت لكم سي ان شون نورمالمون كي ان شون نيميريك، ولكن ما فيهش دي كالكول. دونك من الاحسن نخليو ان شون تكست. دونك عندي لو سيت ويب. دونك لو سيت ويب ممكن نخليوه ان شون ليان ايبر تكست. وعندي ليميل. دونك ليميل حتى هو ممكن نخليوه ان ليان ايبر تكست. دونك هادشي اللي ممكن
ندخل في لا طابل كليون، ما عنديش شي حاجه اخرى. ممكن نزيد مثلا باغ اكزومبل الا كنت غنخدم ب دونك لي كليون ما عندي ما ندير ديجا بلي غيب ديالهم، يعني لو نيميرو دو كونط بونكير ديالهم، دونك هما اللي غيخلصوني. دونك من الاحسن ما عندي ما ندير بلي غيب ديالهم. دونك هادو هما لي شون اللي ممكن نلقاو في لا طابل كليون. ما كاينش شي حاجه اخرى. كما قلت لكم من الاحسن، انا راه واخا درت هادشي ماجيسكول، من الاحسن نخدموا بهم مينيسكول، دونك باش ما نطيحوش في شي حاجه نخليهم مينيسكول، دونك بور فاسيليتي كما قلت لكم لا ريشيرش. حتى هاد لي زاكسون بغيت نزيدهم، ما بغيتش نزيدهم ممكن نحيدهم. باغ اكزومبل انا هادشي درتو في الاول باش نقول لك بان راه ممكن تخليهم، ولكن من الاحسن بور فاسيليتي لا ريشيرش ولا نديرو مثلا دي روكيت على هاد لا طابل، من الاحسن نخليوها بحال هكا. دونك هذه هي لا طابل كليون. دونك غادي نمشيو ندوزو لواحد المساله اخرى اللي هي اول شيء خصنا نديرو لها انغيسترمون. دونك ها هي عندي انغيستري، وغادي نمشيو نديرو لها لافيشاج، نمشيو لو مود افيشاج. دونك لو مود افيشاج غادي يعطيني هنايا هاد لي شون. دونك ممكن اشاك فوا ندخل لي دوني ديالي اللي بغيت ندخل، مثلا ريزون سوسيال، ممكن ندخل مثلا شي سوسيتي نسميها باغ اكزومبل ما شي حاجه ما باش ما نعطيو شي حاجه في هذا. ليدونتيفيون فيسكال ممكن ندخلو هكا. لادريس دونك ممكن نكتب غير كلمه واحده افوني باغ اكزومبل. لا فيل نقدروا نديرو غابه باغ اكزومبل. لو تليفون 06 66 دونك هكا. و لو سيت ويب، دونك لو سيت ويب نديرو www.google.com. ليميل كذلك مثلا نديرو شي ايميل باغ اكزومبل gmail.com. دونك لي بوين ديما خصنا نخدمو بلي بوين في الكلافيي نيميريك راه مخدامينش هنايا. دونك من بعد ما صوبنا هاد لي دوني لا لاحظتو هنايا يعني واخا سيزيت هاد لي دوني عطاني النيميرو ديال الكليون اون فوا غير تنحط الكورسور ديالي في لو بروميي شون تيعطيني النيميرو ديال الكليون اوتوماتيك، لانني خليته اوتوماتيك. نكبر هاد لي شون هادو دونك باش يبان لنا كلشي. دونك هنايا الاشكاليه اللي كاينه في هذا النيميرو اوتوماتيك، اون فوا مثلا الا ما عجبنيش لي دوني وبغيت نسيبريمي هذا لو شون راه يعاود يبدا ليا من نيميرو 2 ماشي نيميرو 1. حنا غندير واحد لو تيست دابا شويه، غير بغيت نوريكم الاشكال هنايا. مثلا ريزون سوسيال كتبت هنايا دونك الاشكاليه شنو هي مثلا الا غلطت ودخلت شي ارقام اخرى دونك لاكسيس غادي يقبلها. وليدونتيفيون فيسكال ممكن ندخل فيه مثلا دي نون باغ اكزومبل دي لتر، ولكن انا ايدونتيفيون فيسكال عارفو عندي فيه غير دي شيفر. دونك هنا غادي نعرفوا بان هناك كاينه واحد المحدوديه ماشي عند لاكسيس، محدوديه عند في لاسيزي ولا في لا كرياسيون ديال لي دوني، ماشي غير لي تيب دو دوني اللي غنخدموا بهم. دونك راه كاينين حوايج اخرين غادي نشوفوهم في الدرس القادم اللي هما لي بروبريتي ديال لي دوني. دونك انا بغيت نوريكم بعدا الحاجه الثانيه. مثلا غادي نمسح هاد لونغيسترمون ونعاود ندير ان اوتر انغيسترمون مثلا السوسيتي. دونك ها نتوما لاحظتوا هو عطاني اوتوماتيكمون 2. دونك علاش اكسس باش يخلي لك ليستوريك ديال هاد لي كليون، يعني واخا تمسح النيميرو د كليون دونك راه تيبقى ليستوريك. يعني اش كيبقى ليستوريك يعني هاد لا سوسيتي يلاه تكريات يعني ابخي. دونك ملي تلقى واحد لو شون باغ اكزومبل صوتي دونك
تنعرف راه كانت شي حاجه ان كليون ولكن تصوب دونك يعني التمسيح. دونك هذه من جهه نفيرميو هاد لا طابل ديالنا وغنمشيو للمود كرياسيون نوتر فون. دونك كما قلت لكم هاد لي تيب دو دوني ما كافيينش. دونك كاين حوايج اخرين، كاين هاد لا بارتي اللي كاينه هنايا اللي فيها لي بروبريتي ديال لي شون. دونك مثلا تكست كاين بزاف د الحوايج، يعني هنايا باغ اكزومبل داير تكست ممكن ليميتيه باغ اكزومبل مثلا ريزون سوسيال غيتكتب ليا كله بالماجيسكول باغ اكزومبل. ممكن ندير ماسك تسيزي، ولكن في ريزون سوسيال ما عنديش كيفاش ندير ماسك تسيزي لان ما عنديش شي حاجه اكزاكت تتعاود دائما. ممكن ليميتي هاد لو شون غير يدخلوا غير دي لتر باغ اكزومبل، ما يديرش ليا غير لي شون اللي فيه، ما يديرش ليا لي شون اللي فيهم نيميريك واخا داير انا تكست. دونك تكست راه ممكن تكست هنا ملي تنهضروا على تكست راه يعني سي ان شون الفا نيميريك، يعني يمكن يكونوا فيه دي لتر يمكن يكونوا فيه دي شيفر. دونك هذا هو الدرس ديال اليوم. ان شاء الله غادي نكملوا في الدرس القادم، غادي نشوفوا هاد لونغلي بروبريتي ديال لي شون اللي مهم جدا حتى هو باش يخلينا اننا نافينيو هاد لا طابل ديالنا باش ما يبقاش يوقع لنا مشاكل في لاسيزي. يعني اشاك فوا مثلا الناس اللي غتكون تتسيزي الا كانت عندي واحد لا كونتيتي كبيره ديال لي دوني مثلا في لاسيزي، باش الناس ما تبقاش غير حاضيه مع لاسيزي، يعني تخدم اون فوا دارت شي فوت غادي يعطيها مثلا لاكسيس، غيعطيها ان ميساج ديرور يقول لها قادي ليا لي دوني كونسيرنون هاد لو شون. دونك هذا هو الدرس ديالنا، شكرا على المتابعه.